وحياتك وحياتك فيك تشوفي لي شو كاتبت لي بنتي هون لجيب اغراض. ايه عندك طوق للكلب. طوق للكلب. okay، بطيخ هون مش حتلاقي. لحمه للكلب. هيدي بطيخ؟ ما بعرف، مجمع. كاتبه بقى. سم للفيران، علبة لحمة. خلص خلص. طولي بالله، شو جبتيها معك؟ طولي حرام. مجمع. ماني معروف، كفي لي وحياتك. سامع صوت السيدة عم تضربيها؟ ايه. معك هون؟ نعم. وينك؟ مهم انا اكل اكلي بس. يعني عندك طوق ولحمة للكلب ولحمة للكلب. و علبة لحمة للبسينة عدد 10. من هون في هون. مدام حرام عليك شو؟ حرام مدام. حرام حرام، ليه عم تضربيها؟ ما عم تسكت. مدام. حرام عليك. صفد للأكواريوم هون بتلاقيهم. صفد للأكواريوم بتلاقي عصفور لون بنفسجي بتلاقي. خلص حرام عليك. طيب شو بك؟ لا يا عمي، لا لا لا، طولي بالك طولي بالك. لحم للكلب ولحمة للبسينة. حرام. يا دلي انا يا دلي. حرام بتموت بتموت. بعدين البسينة رح تموت هلا، شو بدك تجيبي لها هودي كلهم؟ هلا رح تاكليها ميتة. موز للقرد. كفي لي اعملي معروف. وعصفور ما بعرف شو. حمت على صوتي حتسكت حتسكت. إيه رح روحي لي قلبي، خلص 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 اسكتي بقى. حرام هي روح. حرام حرام، شو بدها، شو بدك تجيبي لها؟ انا بشوفها، انا بسكتها، انا بسكتها، انا بسكتها. ما بتسكت اذا ليش؟ بليش بليش. إيه هات ثاني شو؟ يا محتالة اضربيها قد ما بدك. لا.